يعاملك الله بما تعامل به الناس. جاء في السنن النبوية أن من ستر مسلما ستره الله، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. إنما يرحم الله من عباده الرحماء، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن أقال نادما أقال الله عثرته يوم القيامة، والراحمون يرحمهم الرحمن. وأنفق يا ابن آدم ينفق عليك، ومن تتبع عورة أخيه تتبع الله عورته، ومن ضار الله به، ومن شاق الله عليه. قال ابن القيم رحمه الله: فالله عز وجل يعامل العبد في ذنوبه بمثل ما يعامل به العبد الناس في ذنوبهم. كن على يقين من هذه السنة الإلهية، وتأملها في نفسك وواقعك تجدها صحيحة لا مرية فيها. وقد جاء في صحيح مسلم: وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى له أو أن يؤتى إليه. سلام عليكم.